بدي خوليا تصير إلي مو لإيلاديو. فيني افهم ليش عم تطلع تشوف ارتورو بالسر؟ شو في بيناتكم؟ وحتى لو اتطلقت من إيلاديو ما بفكر ارجع لك. ليش؟ كيف فيك تعملي هيك؟ رخينا انت عم تتخلي عن كل شيء بيناتنا بهي السهولة كرمال هذا الغبي خورخي. لآخر العمر، من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI.